عفوك والسنين بعدلها لازم تميل، والنفس ما تاخذ من الدنيا سوى مقسومها، احد غني احد فقير احد سمين احد هزيل، اشكال والوان تماري في طويل هدومها. الحمد لك والفضل والمنه الهي يا فضيل، يا من بخيرك كبرت ظهور البشر وشحومها، حنا بخير وفي امان وحاكم ما له مثيل، والمملكه حسب الشريعه صادر مرسومها، الامن خلانا سوى والعدل خلانا نزيل، كل الجهالات القديمه وادبرت بعلومها، والناس فيهم مقدي ومخطي وفيهم من يميل، ودايم شياطينه على الزلات تكسر حومها، والرابح اللي ماشي درب المراجل ميل ميل يمشي على نهج الصحابة والصلاة وصومها، أكيد يبقى فرق ما بين المضحى والمقيل والحية الرقطة، عرفنا وش علاج سمومها، والشعر لو بطاوع أفكاره غدا مدراج سيل، والديره اللي في طريقه ما افتكر في عقومها، لكن مدام الشعر لأهل الشعر بنجيب الحصيل، وحنا ندور للمعالي دايما ونرومها، سلام لأهل الطيب وأهل الخيل والسيف الصقيل، يا أهل الظفر لا بين البيرق بروس حزومها، يا مرحبا يا مرحبا فيكم عدد مفاحة الصفرة بهيل، وإعداد ما ينشي من الجبلة سواد غيومها، يا مرحبا فيكم عدد مفاحة الصفرة بهيل، وإعداد ما ينشي من الجبلة سواد غيومها، بقدومكم راح الظلام ولا بقى الليل ليلة، صبح غشانا في وجيه نفتخر بقدومها، أهل الظفر ساس الكرم والطيب جيل بعد جيل، خوالد تفنى الحياة وعزها في خشومها، أهل الظفر ساس الكرم والطيب جيل بعد جيل، خوالد تفنى الحياة وعزها في خشومها، الله خلقنا من خلقنا ما بنا رجل ذليل، بإيماننا عز الله الإسلام واخذل رومها، عشنا وسدنا في قريش ومجدنا مجد سليل، سلالة تفخر بخالدها وفي مخزومها، حنا حماة الدين من عهد النبوة يا هبيل، وسيف الله المسلول قايدها وهو زيزومها، منه تعلمنا بأن العهد ما عنه نحيل، طاعة ولي الأمر سطرها ودق رسومها، ومنه تعلمنا بأن الدين ما غيره بديل، وأيضا بأن النفس ما تنفنا بطعن سهومها، ما ينفعك كثر الحذر لو كنت في قصر ظليل، والنفس من درب القدر لا تحترس وتلومها، ما طاح من كثر الطعون ولا فنى عمره قتيل، على فراشه ودعت نفسه وجاها يومها بالكون كله، ما خلق ربي لها الفارس قبيل نوخ ملوك وفرج الكربة على مضيومها، نعرف بأن الله خلقنا ما نعرف المستحيل، ونعرف بأن القوم لقبلنا تضيع علومها، ما نعرف البوقة ولا الخونة ولا غدر العميل، وعدواننا لا من ويناها تفارج نومها، عداتنا نفزع المنصوت على الضلع الطهر الرجم الطويل، يفزع لها الخيال والرجلي وسادة قومها، واليا قنب ذيب حداه الجوع واردف بالعويل، يا قنب وتوحيها ذيابه في طويل رجومها، اليعتزينا ما نوردها على ما نوردها على مراح هزيل، نارد على قوم غنايمها كبير نسومها، اليعتزينا ما نوردها على مراح هزيل، نارد على قوم غنايمها كبير نسومها، نبرك العسرات الحمول اللي رغى منها شعيل، لا جنبوا منها رجال تفتخر بسلومها، حنا اللي حل الملاقة والتقت بالخيل خيل، نطرب على صوت العزاوي والظفر بقرومها، يمنها بالسيف من قبل نقمع والفتيل، وحنا مضارمنا بها مات الشيوخ وسومها، وين انت يلبشت الحساوي عقب ما كمك طويل قصرك وقتك لين شفت من الحياة ذلومها، يمنها بالسيف من قبل نقمع والفتيل،
وحنا مضاربنا بهامات الشيوخ وسومها. وين انت يا البشت الحساوي؟ عقب ما كمك طويل قصرك وقتك لين شفت من الحياة ذلومها. تبقى المراجل في سلالتنا كمانيرة السير والعود للرجال والحرمة لها مشمومة. سلامتك. حزان صلى الله عليه.